صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا باحوال طيبة يا سيدي يا ربي. كما كتشاهدوا الاخوات، اليوم جبت لكم قنيدرات واعرين البنات وما غاديش نشكرها لكم. انتم كتشوفوا كيفاش دايرين، وعاد ملي التوصيل يجيكم حتى لباب الدار حتى تقلبي البياسه ديالك عاد خلصي. واحد القنيدرات اللي ما كايناش في السوق، والخدمة ديال المعلم البنات، ماشي ديال داكشي سواقي. كما كتشاهدوا هاد القنيدرات كاملين. بالنسبة للبنات اللي بغات شي حاجة تسكريني وتصيفط ليا. كما كتشاهدوا انا نخلي لكم النمرة. انستغرام وتيك توك. هنايا قلت علاش لا، كاين البنات اللي باقي ما شافوش هادشي هذا في اليوتيوب، نشارك معاكم. كيحمق le noir، كيبقى ملك الالوان. بعد لكم شوية باش تشوفوه كيفاش كيجي. voilà البنات، par rapport للطول، الطول ديالو راه حدو قدو، تقدري تلبسيه بمجيدل، تقدري تحيديه، تلبسيهم avec des mules مع بليغة مع des escarpins. صراحة هاد le modèle هذا surtout ton sur ton يتلبس الصيف والشتوا، ce sont des intemporels. ما عمر هاد le modèle هذا ما غادي يبلالك ولا غادي يقدام لك ولا غتقولي هاد le modèle راه démodé، هذا يبقى عندك ديما. et surtout des indispensables في la garde-robe ديالكم البنات. قفيطين بحال هكذا متيول و ton sur ton وخفيف و même temps très habillé، هذا خصو يكون عندك ضروري في la garde-robe ديالك. donc البنات كي قلت لكم هاد le modèle الثمن ديالو 750 درهم معاه المجيدل bien sûr، راه فيهم les tailles من S حتى double XL. la quatrième couleur البنات، شوفوا ليا تاني هاد الزاز وشوفوا ليا هاد la couleur. هادي c'est la couleur grège بالعربية ديالنا الغسولي، اللون ديال الغسول. زوينة هاد la couleur هادي، très classe في اللبسه ديالها. شوفوا البنات كيفاش كيبان القفيطن ديالنا، شوفوا ليا الصدير كيفاش جاب الطرز الرباطي ديالنا، شوفوا ليا la brillance، شوفوا ليا الطرز كيفاش متقون وكيفاش محبوك. بالنسبة للكميمات هما هادو، كي قلت لكم راه تقدروا تلبسوه بالمجدول، تقدروا تحيدوا المجدول حتى بلا مجدول. شوفوا كي كيجي البنات بلا ما تسولوني على الثوب. شوفوا ليا الثوب كيفاش داير. هذا c'est un crêpe de soie premier choix البنات، donc بلا ما تسولوني على الثوب راه c'est un crêpe de soie. البنات ندوزو la couleur الاخرى. بالنسبة للبنات لهاد القفيطنات هادو الثمن داير 339، راه مطروزين حتى هما، راه خطيرون والطلب عليهم بزاف البنات. فيهم ال وال M وال XL وال XXL، هادو هما الطايات اللي متواجدين. وكنتمنى اللي بغات شي حاجة تسكري.